مرحبا بالجميع في مقطع جديد من قناتكم قوة المعرفة. موضوعنا اليوم عن الشخير. إن الشخير بلا شك ظاهرة صحية مزعجة تمثل مشكلة كبيرة لصاحبها ولمن حوله، فهو يزعج الأشخاص الذين ينامون بالقرب منه ويمثل مصدر إحراج لصاحبه. فكيف نستطيع تخفيف الشخير أو التخلص منه؟ لا يوجد علاج سحري للشخير، ولكن قد تساعد التغيرات في نمط الحياة والأدوية المتاحة بدون وصفة طبية في تقليله. قد يصاب العديد من الأفراد بهذه الظاهرة في مرحلة عمرية ما، ويحدث الشخير نتيجة دخول الهواء أثناء التنفس إلى الحلق، الأمر الذي يحفز بعض أنسجة الحلق على الارتجاف مسببة صوت الشخير المزعج. إذن فما الحل؟ قبل الخوض في الحلول علينا أن نعرف أسباب الشخير. في بعض الأحيان يكون الشخير مؤشراً على حالة صحية خطيرة وجادة يجب التعامل معها بشكل سريع وفعال، مثل الزيادة في الوزن. تسبب زيادة الوزن العديد من المشكلات الصحية منها الشخير المفاجئ، وذلك بسبب وجود الأنسجة الزائدة في الحلق. وقد تكون الزيادة في الوزن كذلك أحد أسباب شخير النساء الحوامل. التقدم في العمر. يعد التقدم في العمر أحد أسباب الشخير المفاجئ، وقد يعود السبب لضيق مجرى التنفس وانخفاض التوتر العضلي في الحلق وارتخاء عضلة اللسان. قلة النوم. التعب والإرهاق الناتج عن قلة النوم قد يكون أحد أسباب الشخير المفاجئ، وذلك بسبب الارتخاء الزائد في الحلق. مشكلات في تركيب الأنف. قد يحدث الشخير المفاجئ بسبب ظهور بعض التشوهات الأنفية، مثل انحراف الحاجز الأنفي، الزوائد الأنفية، تضخم اللوزتين، وضيق في مجرى التنفس. جفاف هواء الغرفة. قد يكون الجفاف في هواء غرفة النوم أحد أسباب الشخير المفاجئ، لأن الهواء الجاف يهيج أغشية الأنف والحلق. وضعية النوم. قد ينتج الشخير المفاجئ بسبب تغيير وضعية النوم، فمثلا النوم على الظهر يسبب ارتخاء عضلات الحلق بشكل زائد، مما يؤدي إلى انسداد مجرى التنفس. وكذلك فإن فتح الفم أثناء النوم قد يؤدي إلى ظهور الشخير أيضا. تناول بعض الأدوية. إن العديد من الأدوية المصنفة ضمن أدوية مرخيات العضلات أو المهدئات مثل لورازيبام تسبب ارتخاء عضلات الحلق والمجرى التنفسي. قد تستدعي بعض الحالات استشارة الطبيب لمعرفة السبب، والذي قد يكون حالة صحية خطيرة، إلا أن الأمر في أحيان أخرى قد لا يكون بهذه الجدية، بل إن بعض أنواع الشخير قد يكون علاجها بسيطا جدا. دعونا الآن نستعرض طرقا سوف تساعدك حتما في التخلص من الشخير المزعج، ولكن قبل ذلك اشترك بالقناة وفعل الجرس لكي يصلك كل ما هو مفيد وممتع. فلنبدأ. خسارة الوزن أمر مهم. لمن يعانون من السمنة قد يكون خسارة الوزن الزائد كفيلا بتخليصك من الشخير. ابدأ بمتابعة سعراتك الحرارية، وتناول حصصا أقل من الطعام تحتوي على سعرات حرارية أقل، واحرص كذلك على ممارسة التمارين الرياضية بشكل منتظم. ويمكن الاستعانة بأخصائي تغذية لتسهيل الأمر وتنظيمه، فالوزن الزائد ولو ببضع كيلوغرامات قد يسبب الشخير، حيث يضغط النسيج الدهني حول الرقبة على المسالك الهوائية ويعيق تدفق الهواء إلى الداخل والخارج بشكل حر. النوم على أحد الجانبين. أحيانا قد يسبب النوم على الظهر في تحرك اللسان في فمك ليغلق الحلق بشكل جزئي، الأمر الذي قد يعيق حركة الهواء بشكل كبير عبر الحلق. النوم على الظهر يؤدي إلى ارتخاء اللسان والذقن أيضا، والذي يؤدي إلى ارتخاء أي نسيج دهني فائض تحت الذقن وتكدسها على المسلك الهوائي. لذا فإن النوم على جانبك قد يساعدك في التخلص من الشخير، حيث لا يتحرك اللسان من مكانه ولا يعود هناك معيقا حركة الهواء عبر الحلق. رفع السرير. جرب القيام برفع مقدمة السرير فقط لعدة سنتيمترات من جهة الرأس، واجعلها على مستوى أعلى من مستوى باقي السرير. قد يساعدك هذا على إراحة المجاري التنفسية، وقد يسمح للهواء بالحركة بحرية أكبر عبرها، مع الحفاظ عليها مفتوحة طوال الوقت.
أجهزة وأدوات تقليل الشخير. هناك عدد من الأجهزة والأدوات التي تهدف إلى تقليل الشخير، وتختلف هذه الأجهزة والأدوات كثيراً في فاعليتها من أحدها للآخر، وكذلك من مريض لآخر. فقد يكون أحد الأجهزة فعالاً مع أحد المرضى وغير مجد تماماً لدى مريض آخر، ولكن لا مانع من تجربتها، خاصة في الحالات البسيطة والمتوسطة والتي ليس بها خلل تشريحي يستدعي التدخل الجراحي. ومن هذه الأجهزة حزام الذقن، دعامات الأنف، لصقات الأنف، قطعة الفم. تتوافر في الصيدليات لزقات أنفية توضع على عظمة الأنف للمساعدة على التنفس بشكل أفضل، مما قد يقلل من الشخير أو يخلصك منه تماماً. كما تستطيع استخدام أداة موسعة للأنف توضع على أطراف الأنف لتسهيل التنفس. علاج أمراض الحساسية. إذا كنت تعاني من الحساسية فقد تصاب بالشخير بسبب انغلاق مجال التنفس لديك، مما قد يضطرك للتنفس من فمك، الأمر الذي يزيد من احتمالية أن تبدأ بالشخير. يفضل أن تقوم باستشارة الطبيب للحصول على العلاج الملائم للحساسية، الأمر الذي قد يساعد على التخلص من الشخير وبشكل نهائي. إصلاح عيوب الأنف الخلقية. أحياناً قد يولد الشخص مصاباً بانحراف في الحاجز الأنفي، أو قد يتعرض خلال حياته لإصابة ما تتسبب له بهذا النوع من الخلل في بنية الأنف. قد يؤثر هذا سلباً على عمليات دخول وخروج الهواء من الأنف، ومن الممكن أن يبدأ المصاب دون وعي بفتح فمه أثناء النوم ليتمكن من التنفس بشكل أفضل، مما يجعله يشخر. وهنا عليك استشارة الطبيب، فقد يكون من الضروري القيام بعملية جراحية لإصلاح الخلل. تجنب تناول المهدئات قبل النوم. إذا كنت من الأشخاص الذين يتناولون المهدئات قبل النوم وبدأ معك الشخير، قم باستشارة الطبيب، فقد تكون المهدئات التي تناولتها هي السبب. التوقف عن التدخين أو تخفيفه. يعتبر التدخين عادة غير صحية على كافة الأصعدة، وفي حالة الشخير فهو قد يزيد الأمر سوءاً. لذا فإن الإقلاع عن التدخين قد يساعدك على التخفيف أو التخلص من الشخير تماماً. يهيج دخان السجائر بطانة التجويف الأنفي والحلق، مؤدياً إلى تورمها، كما يؤدي احتقان الممرات الأنفية إلى صعوبة في التنفس عبر الأنف بسبب انخفاض الجريان الهوائي. الحصول على قسط كاف من النوم. احرص على الحصول على كفاياتك من النوم ليلاً، إذ أن عدم قيامك بذلك قد يكون أحد العوامل التي تزيد الشخير سوءاً. الحفاظ على الممرات الأنفية نظيفة، وليكن التنفس من الأنف بدلاً من الفم. في حالة حدوث انسداد أنفي بسبب التحسس، يمكن تجريب أحد مضادات الهستامين بشكل مضغوط أو استخدام البخاخ الأنفي. ويفضل طلب النصيحة من الصيدلاني أو رؤية الطبيب عند الإصابة بالتحسس أو أي حالة أخرى تصيب الأنف أو التنفس، مثل التهاب الجيوب الأنفية. المساعدة الطبية من أجل الشخير. قد تفيد الجراحة في تصحيح المشاكل البنيوية في المسالك الهوائية، مثل الغدانيات المتضخمة في بعض حالات الشخير. إذا كان سبب الشخير هو رخاوة في شراع الحنك، أي الجزء العلوي الناعم في نهاية الفم، فقد تساعد تقنية تدعى الجذب بالتردد الراديوي، والتي تستخدم الطاقة الحرارية لشد الحنك. في النهاية، نتمنى أنكم قد استفدتم، ولا تنسوا أن تكتبوا لنا نتائجكم بالتعليقات. اشترك بالقناة وفعل الجرس لكي يصلك كل ما هو مفيد وممتع. نراك لاحقا في مقطع لقوة المعرفة.